وبعد غياب نقدم لكم إنه إيه نحن رضا ودهب. بدي عرنوسين درع حبة نظيفة يكونوا على خاطري. نعمة بقلبي الفقير. كمان ما فينا نسأل لوين رايحين ولا شو بدنا نشتغل. أهلا وسهلا فيكم بالقصر الجمهوري. في النهاية أنا إنسان مثلي مثل أي مواطن بلبنان. سميتها بيروت لحتى تعرف إنها لبنانية من بيروت. من الآخر اسمي ذهب ومرتبطة وخطيبي بيسوى بلاد. أنا بريئة، أنا بس دعارة. طول عمرنا نحن اللبنانية بنقول الشعب المعطر الفقير المشحر ما بيخلوه يوصل على الحكم تيعمل شيء منيح. هيانا وصلنا، خلينا نعمل شيء. ممنوع المدرسة، ممنوع الشغل، ممنوع المرض، ممنوع الطبخ. بتمنى انه كل المطالب اللي تقدمتوا فيها لإلنا تتحقق. كله يستعد لاستقبال الحدث السعيد. السيدة الثانية. عن جد؟ كلنا كلنا؟